جمال عبد الناصر من يمدحه يطلع خاسر، ويشبروا له ايام. يعيش جمال عبد الناصر، يعيش بصوته واحلامه في قلوب شعوب عبد الناصر. مش ناصري ولا كنت في يوم، بالذات في زمنه وفي حينه، لكن العفن وفساد الأم نساني حتى زنازينه في سجون جمال عبد الناصر. ازاي ينسينا الحاضر طعم الأصالة اللي في صوته؟ يعيش جمال عبد الناصر، يعيش جمال حتى في موته، ما هو مات فعاش عبد الناصر. اسمه جمال وجميل فعلا، ياما شفنا شجعان خوافة عظيم، وكان انسان طبعا. المجد مش شغل صحافة، علشان ده عاش عبد الناصر. اعدائه كرهوه ودي نعمة، من كرهه اعدائه صادق. اعدائه كرهوه ودي نعمة، من كرهه اعدائه صادق. في قلبه كان حاضن أمة، ضمير وهمة ومبادئ ساكنين في صوت عبد الناصر. ملامحنا رجعت بعد غياب دلوقتي بس اللي فهمناه، لا كان حرامي ولا كذاب ولا نهبها مع اللي معاه. انا بحكي عن عبد الناصر. عشنا الحياه وياه كالحلم، فلا فساد ولا رهن بلاد، يومها انتشينا ثقافه وعلم، وفي زمنه ما عشناش احد، كنا جموع في زمن ناصر. كان الامل في خضرته بكر، مفيش لصوص للقوت والمال، ومصر ابطال ورجال فكر ومثقفين ستات ورجال، جيوش جمال عبد الناصر. كان الهلال في قلبه صليب، ولا شفنا حزازات في بلدنا، ولا شفنا ديب بيطارد ديب، ولا جرس خاصم مدنا، وحدنا صوت عبد الناصر. دفعنا تمن الحرية بدم مش بدينار ودولار، يوم وقفته في المنشية خلى الرصاص يهرب من عار أعداء جمال عبد الناصر. رغم الحصار كنا أحرار، وفي الهزيمة الشعب ما جعش، كان اسمها بلد الثوار، وقرار زعيمها ما بيرجعش، قرار جمال عبد الناصر. خلى بلاد وأعز بلاد ليها احترام في الكون مخصوص، لا شفنا وسط رجاله فساد ولا خطط سمسرة ولصوص. كان الجميع عبد الناصر، لولاه ما كنتوا اتعلمتوا ولا بقيتوا الدراكولا، ياللي انتوا زعماء وانجازكوا دخلتوا مصر الكوكاكولا، وبتشتموا في عبد الناصر. عمره ما جاع في زمانه فقير، او ما التقاش دوا للعلة، دلوقتي لعبة اخطف طير والامة في خدمة شلة تكره جمال عبد الناصر. يتريقوا على طوابيره علشان فراخ الجمعية، شوفوا غيره دلوقتي وخيره، حتى الرغيف بقى أمنية. يرحم جمال عبد الناصر. فيه ناس بتنهب وتسوف، لا يهمها من عاش أو مات، ورضا العدو عنا يخوف، معناه أكيد إننا أفوات. من يوم ما مات عبد الناصر الأرض رجعت للإقطاع، وقالوا رجعت لأصحابها، وصاحبك الفلاح أهو جاع، ضاعت العقود واللي كتبها، وخط إيد عبد الناصر. أنا أذكرك من غير ذكرى، والناس بتفتكرك بخشوع، الأمس واليوم ده وبكرة يبكوك بعظمة مش بدموع، يكفى نقول عبد الناصر. دلوقتي رجعوا الفقراء خلاص، سكنوا جحورهم من تاني، رحل معاك زمن الإخلاص، وجه زمن غير إنساني، ما هوش زمن عبد الناصر. صحينا على زمن الألغاز يحكمنا فيه أهل الأعمال، وللعدو صدرنا الغاز
بفرحة وبكل استقبال نكاية في عبد الناصر. بنمدها بغاز الأجيال تحويشة الزمن القادم، اتوحشوا في جمع الأموال ورجعنا سادة وخوادم ضد اتجاه عبد الناصر. يا جمال نجيب زيك من فين؟ يا نار يا ثورة يا ندهة ناي، البسطجي اللي اسمه حسين أبوك منين جابك وإزاي عمل جمال عبد الناصر؟ لو حكتبك ما تساع أقلام ولا كلام غالي وأوراق، الأمر وما فيه أنا مشتاق فقلت أمس عليك وأنام نومة جمال عبد الناصر.